السكر كان قاتل بالنسبة لي. قرار اني اخذ ادوية واخذ الجنطة واروح كان قرار يعني الكل ياخذه، بس انا مو مقتنعة فيه، ما اقدر، ما التزم، اخاف من الدواء، اوسوس، نزل صعد، هل اخذ معلومات زيادة ولا لا؟ فلما وصلت الى مرحلة ان قمت اخربط بالادوية، الله سبحانه وتعالى ارسل لي الحل. دقت علي واحدة من صديقاتي كانت تقول لي: تبين برنامج يفكك من الادويه؟ قلت: ماكو، معقوله؟ كانت تقول لي: هذه المكملات الغذائية مال Feel Great وصيام متقطع وسهالات وبعد تنزلين بالوزن. قلت لها: اقول ما اصدق، لان الجنطه هذه ابدلها بمغلفين، خليني ابحث. بحثت، لقيتها مدرجة بمرجع الاطباء الامريكي وعليها تجارب وورتني حالات. قلت بعد مثل ما يقولون امشي مع الموجه، خذيتها. لما خذيت المكملات الغذائية مع صيام متقطع، اللي اجمل من هذا كله اني ب4 شهور تخلصت من السكر لله الحمد والمنه، ومتابعة مع دكتوري. والبونص الكوليسترول والضغط اللي كنت اعاني منه وحس بالي هذا اخليه على كتر جابل السكر اول، كلهم راحوا ولا وصلت اصلي على الارض وماكو مفاصل.